بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي الكرام، أخوكم في الله أبو يحيى نسيم الله مسعود. ترونني واقفا كل يوم أمام هذه السبورة وأتحدث معكم وأشرح لكم الدرس باللغة الأردية، يعني أشرح لكم العربية باللغة الأردية. اللغة التي أستخدمها لشرح الدرس تكون اللغة الأردية، اللغة الرسمية لهذا البلد. فيا إخواني، اليوم أحببت أن أتحدث معكم قليلا باللغة العربية، وذلك لماذا؟ أنتم تعلمون جيدا أنه إذا كان شخص ويريد بيع العسل وبدأ يصف عسله ويثني عليه ويقول هذا عسل مصفى وهذا العسل حلو وهذا كذا وكذا، فأنت لا تدرك الأمر. بينما شخص آخر هو لا يثني عليه، لا يصفه، لا يقول لك أن عسلي حلو وعسلي مصفى وعسل كذا وكذا، وإنما يقدم إليك قليلا من العسل لتتذوق. فعندما تتذوق أنت تعرف جيدا، تدرك أنه بالفعل حلو. فنفس الشيء فعلت اليوم. أنا لو شرحت طيلة حياتي العربية باللغة الأردية لا تستفيدون منها قدر ما تستفيدون من سماع هذا المقطع اليوم. هذا المقطع الذي تسمعونه اليوم هذا ينفعكم، وبإذن الله تعالى أنتم لو أردتم أن أتحدث معكم يوميا باللغة العربية وحتى أشرح لكم الدرس باللغة العربية، أنتم تكتبون لي هذا في التعليقات، وأنا مستعد بإذن الله تعالى أن أدرسكم باللغة العربية. لماذا يا إخواني؟ لأن اللغة العربية حلوة جدا، حلوة، وحلاوتها أنتم تشعرون بها من خلال تكلمي بها. وأنا كذلكم، مثلكم تماما. أنا لست عربيا، أنا من أبناء باكستان، ولدت هنا، عشت هنا، وتعلمت في المدارس الدينية، ولكني أحببت اللغة العربية فحاولت أن أتعلمها، والله وفقني وأرشدني. أنتم إذا أردتم أن أرشدكم إلى مكان تستطيعون أن تتعلموا اللغة العربية فيه أفضل مما تعلمت أنا، فهذا أيضا يمكن. أنتم اسألوني في التعليقات وأنا أجيب بإذن الله تعالى. اليوم ليس قصدي أن أكثر من تعليقاتكم، وإنما اليوم أحببت أن أتحدث معكم بكل حرية، دون أي قيد في درس أو في موضوع، وإنما هو جعلت موضوعا لنفسي اليوم، أن أسمعكم العربية، أن تسمعوها، وبعد ذلك أنتم تحكمون وتقولون أنها سهلة أو صعبة. فبإذن الله تعالى الذي أراد أن يتعلم اللغة العربية، نحن نقيم دورات، عندنا دورات عن طريق واتس، وعندنا دورات متكاملة موجودة في هذه القناة وفي قنوات أخرى. فالذي يريد أن يستفيد من اللغة العربية ويسمعها مرارا وتكرارا هو يتواصل معنا. والذي لا يريد أن يشارك معنا في دورة ولكنه يريد أن يصل إلى مكان يتعلم فيه اللغة العربية أفضل مما تعلمت، كذلك يتواصل معي وأنا أخبره بإذن الله تعالى بذلك المكان. فبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. أنت لو سمعت مقطعي هذا فأرجو منك أن تكتب لي على الأقل شيئا حتى أنا أفهم وأشعر بأنك سمعته كاملا، وكذلك أرجو أن تخبرني عن انطباعاتك بعد سماع هذا المقطع. هل أعجبك المقطع أو لم يعجبك؟ هل فهمت شيئا مما قلت؟ وإذا لم تفهم كذلك قل لي، أنا بإذن الله تعالى سوف أشرح لك باللغة التي تفهمها. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.